bonjour les élèves de deuxième année baccalauréat, مرحبا بكم في la balance des paiements. Donc باش نفهموا مزيان la balance des paiements نعرفوا بأن les agents résidents تيقدروا أنهم يديروا des échanges مع les agents résidents et en même temps تيقدروا يديروا des échanges مع les agents non résidents. يعني مثلا أنا ménage نقدر ندير des échanges مع les banques, les institutions financières ومع les institutions non financières résidents في المغرب. ونقدر ندير des échanges مع des agents non résidents. Ça veut dire que مع le reste du monde. Mais les opérations اللي تنديروا مع le reste du monde doivent être comptabilisées في واحد le document. هذاك لو دوكيمون تنسميو لا بالانس دي بايمون. سالينا هذه هي لا بالانس دي بايمون. لا بالانس دي بايمون اي حاجه داخله او لا خارجه من المغرب، درهم اورو اي حاجه دخلت خرجت ضروري خاصها تقيد في داك الكناش، تيتسمى لا بالانس دي بايمون. مي الاشكال اللي تيكون عندنا هو فين تنكونطابيليزيو. واش تنكونطابيليزيو في لي بيان، في لي سيرفيس، في لي ريفوني ترانسفير، هادشي اللي غنشوفوه مع الوقت. دونك تو ديبون دو لا ناتور تاع لوبيراسيون اللي درنا. بحال الشباب، بحال قلنا لكم مثلا عندنا واحد لونتربريز في لونفيرونمون ديالها كتعامل مع لي كليون، كتعامل مع لي فورنيسور، كتعامل مع لا بنك، مع ليطا. دونك تدير دي زوبيراسيون. دونك هادوك لي زوبيراسيون تيتكونطابيليزاو كاع كاملين، ولكن كل اوبيراسيون كتحطها في لو كونت كوريسبوندونت على حساب لا ناتور ديال لوبيراسيون. يعني مثلا الا عندي مثلا اوبيراسيون اللي كاينه في لاكتيف سيركيلون، مثلا ستوك تنحطو في لاكتيف سيركيلون etc. Donc كل opération كنحطها في la case correspondante. Tout dépend de la nature de l'opération. C'est la même chose بالنسبه la balance des paiements. يعني تنديروا des opérations مع le reste du monde, mais la nature تاع هذيك l'opération اللي كتحكم عليا فين غنحط هذيك la transaction، فين اين sous balance بالضبط. واش في la balance commerciale، واش في la balance des invisibles، واش في la balance des capitaux et opérations financières اللي غادي نجيو نديتايوهم بالضبط après. Donc on a la balance commerciale, la balance des invisibles, la balance des capitaux, la balance de paiement, la balance des paiements, où tout dépend de l'opération qui est comptabiliser l'opération de la case correspondante. Donc باش نفهموا اكثر الشباب غناخذوا une entreprise اللي سميناها صهيب، وهذيك l'entreprise on suppose qu'elle représente l'ensemble des agents économiques. يعني بحال هاد l'entreprise حنا غير باش نفهموا بور فاسيليتي لا كومبريونسيون غنعتبروها بانها كتمثل ليا كاع لي زاجون تاع المغرب اللي تيديروا دي ريلاسيون مع لي زاجون نون ريزيدون. دونك هاد لونتربريز مثلا تدير لنا الصناعه لا برودكسيون تاع لي بي سي بورتابل. دونك انها باش دير هذيك لا برودكسيون كتحتاج الماتيير بروميير. هذيك لا ماتيير بروميير اولا دي بيان كتستعملهم في الانتاج ديالها. دونك اشنو تدير الشباب امبورطاسيون. دونك هنا تنديروا لامبورطاسيون ديال اش؟ ديال واحد لو بيان. دونك فلو ريال. واش تنعطيو حنا اون كونتر بارتي؟ تنعطيو ان فلو مونيتير، يعني تنعطيو فلوس. دونك هنا كاين عندنا اون سورتي دو دوفيز. لونتربريز ملي استعملت ديك لا ماتيير بروميير قدرات انها دير لو برودوي فيني. هذاك لو برودوي فيني واحد الجزء منه بعناه في المغرب، وواحد لو ريست درناه اكسبورطاسيون خارج المغرب. دونك هنا فاش تنديروا الاكسبورطاسيون اشنو تنصيفطوا حنا لبرا؟ تنصيفطوا دي بي سي بورتابل. دونك تنصيفطوا دي بيان. واشنو تناخذوا حنايا اون كونتر بارتي؟ تناخذوا فلي مونيتير اللي هو اونتري دو دوفيز. دونك الشباب فاش تنكسبورطيو فلوس كتدخل، وفاش تنامبورطيو الفلوس كتخرج. دونك داكشي علاش كتلقاو عندكم بعض المرات في الامتحانات تيعطيوكم ديبي كريدي. سا فو دير كوا ديبي؟ ديبي هي امبورطاسيون، يعني اننا حنايا خرجنا الفلوس، وكريدي يعني درنا اون اكسبورطاسيون، يعني حنايا دخلنا الفلوس. باش ما تبقاوش تلفوا الفلو ريال بوحدو، الفلو مونيتير هو اللي تيهمنا، يعني الفلوس يا تيدخلوا يا تيخرجوا من عندنا في المغرب. تري بيان. هاد لونتربريز صهيب عندهم واحد لو بيان ديكيبمون اللي تيخدموا به، ولكن عندهم اشكال لو بيرسونيل ما تعرفش يخدم به. دونك خاصهم يديروا لهم فورماسيون. جابوا واحد لونتربريز من خارج المغرب اللي جات باش دير لنا لا فورماسيون لو بيرسونيل ديالنا. دونك جا لانجينيور اللي غادي يدير لنا لا فورماسيون، خلصناه. دونك هنايا الفلوس اللي عطيناه فين غتمشي؟ غتمشي لخارج المغرب، حيت لونتربريز ديالو اللي جا اللي صيفطاتو ما كايناش في المغرب، ما كاينه خارج المغرب. هو اشنو عطانا؟ واش جاب لينا ان بيان؟ لا، جاب لينا ان سيرفيس، دار لنا اون
فورماسيون. دونك هذيك لا فورماسيون اللي عطانا بحال حنايا درنا امبورطاسيون دو سيرفيس. باش نفهموا اكثر بحال لي روسيت توريستيك مثلا، او الفواياج، او مثلا لي لي سيرفيس داسيرونس ايتترا. دونك هادو كاع كاملين تيدخلوا في السيرفيس. يعني فاش تيجي مثلا واحد توريست من برا تيجي للمغرب وتيمشي للوطيل، دونك اون فوا تيمشي للوطيل تياخذ ان سيرفيس وتيخلص الفلوس اللي تيخلصنا جابهم من الخارج، ياك قرينا هادشي في لا بوليتيك مونيتير ريزيرف انترناسيونال نت. دونك هذوك الفلوس اللي تيجي من الخارج، دونك حنا بحال اكسبورتينا، درنا اون اكسبورتاسيون دو سيرفيس. تري بيان، دونك غادي ندخلوها في السيرفيس. دونك لا ناتور تاع لوبيراسيون اللي حكمات عليا نحطها في السيرفيس، كيما في الاول لا ناتور تاع لوبيراسيون اللي حكمات عليا نحطها في لي بيان. هاد لونتربريز صهيب ابخي il a décidé باش انها دير une stratégie d'internationalisation اللي كتقراوها في l'organisation. Ça veut dire quoi la stratégie d'internationalisation؟ يعني من بين الانواع تاع لا استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون كاين عندنا لي زي دي او، يعني ان الشركه تدير لامبلونطاسيون، كتمشي كتامبلونطا خارج المغرب كما انها كتقدر تاكسبورتيها من المغرب. دونك لا سوسيتي ولا لونتربريز صهيب فكرات باش انها دير لي زانفستيسمون ديريكت اترونجي. اشنو دارت هنايا الشباب؟ هزات راس المال وداتو لفرنسا مثلا. دونك هنا كاين عندنا اون سورتي دو ديفيز، يعني سورتي ديال لي كابيتال. علاش دات هذوك الفلوس؟ باش دير بهم استثمارات، مشات تستثمر خارج المغرب. دونك هذه سيت اون اوبيراسيون اللي ما تدخلش في لا بالونس كوميرسيال وما كتدخلش في لا بالونس دي زانفيزيبل، مي كتدخل في لا بالونس دي كابيتال، بالضبط في لي زوبيراسيون فينونسيير. لحق الشركه مشات دير واحد لوبيراسيون فينونسيير وتستثمر فلوسها وتدخل الارباح ديالها. اللي بغيتكم تعرفوا في هاد لي زي دي او، يعني كاين عندنا لو بيي داكوي مع لو بيي دوريجين. كيما كنا قلنا في لا بوليتيك مونيتير، في لو بيي داكوي مع لو بيي دوريجين، لو بيي داكوي في هاد لو كا عندنا هي فرنسا، هي اللي استقبلات الشركه تاع صهيب، تستافد من هاد لي دي او لحقاش كيتخلقوا فرص العمل، لحقاش كتحقق لا كرواسونس ايكونوميك ا كور تيرم. مي ا لون تيرم حنا المغرب تنستافدوا لحقاش الشركه كتبدا تدخل فلوس، وهذوك الفلوس اللي كتدخل تقدر تصيفطهم لينا للمغرب سو فورم دو ريفونو اللي كنا قرينا في لي زاغريغات دو لا كونطابيليتي ناسيونال. دونك هنا كاين عندنا دي ريفوني. هاد لي ريفوني منين جاوني من لي زانفستيسمون اللي درت، يعني واحد الكابيتال استثمرته انا خارج المغرب ودخل لي فلوس، وهذوك الفلوس دخلتهم لداخل المغرب. اش تنسميو هاد لي ريفوني؟ تنسميوهم الشباب لي ريفوني بريمير. ردوا البال، دونك لي ريفوني بريمير هما هادوك لي ريفوني اللي تيجيوني من واحد الكابيتال اللي انا استثمرت فيه. واضح؟ يعني هاد الشركه ملي مشات دارت لانفستيسمون خارج المغرب حققت واحد الريزولتا نيت، بقى لها واحد لي ريسورس بروبر ديالها من حقها انها تدخل من المغرب. دونك تيدخلوا في لي ريفوني بريمير. علاش؟ لحقاش كاينه اون كونتر بارتي. اشنا هي لا كونتر بارتي هنايا؟ هي داك الكابيتال اللي استثمرنا فيه، الفلوس ما جاوناش لله في سبيل الله. واضح؟ ثالث حاجه عندنا مثلا لانفستيسمون دو بورتفوي. انفستيسمون دو بورتفوي لونتربريز ما بغاتش انها هي كاع تمشي دير الاستثمار خارج المغرب، ولكن شرات غير لي زاكسيون. كما كتعرفوا لا غلوباليزاسيون فينونسيير ودابا لي مارشي دو كابيتال سون كونيكتي. انا نقدر الشركه تاع صهيب لونتربريز صهيب فكرات باش انها تشري دي زاكسيون من كندا مثلا. هادوك لي زاكسيون اللي شرات تيعطيوها لي ديفيدوند في الاخر تاع العام. هادوك لي ديفيدوند تيدخلوا للمغرب، تيدخلوا سو فورم دي ريفوني بريمير. علاش الشباب سو فورم دي ريفوني بريمير؟ لحقاش هنا كاين ان كابيتال اللي انا استثمرته، وهذاك الاستثمار ديالي تاع داك الكابيتال دخل ليا دي ريفوني اللي سميناهم ريفوني بريمير. دونك هاد لونتربريز صهيب كيما قلنا مشات استثمرات خارج المغرب، دارت لي زي دي او، فتحات الفرع ديالها في فرنسا. هذاك الفرع اللي فتحات في فرنسا خدمات فيه الناس، ومن بين دوك الناس اللي خدامين كاين واحد البيرسونيل اللي هو مغربي. هذاك البيرسونيل المغربي مثلا نسميوه حنا زياد. مثلا زياد خدام في لونتربريز تاع صهيب. زياد تيدخل الصالير اللي هو من حقه، يعني الخدمه اللي تيدير تيدخل من هذاك الصالير. هذاك الصالير اللي تيدخل تيشد واحد البارتي منها وتيصيفطها لخوه في المغرب. دونك هنا هادو سو سون دي ريفوني اللي دخلوا عندنا للمغرب، ولكن سو سون دي ريفوني سكوندير، ماشي دي ريفوني
بريمير. علاش؟ لحقاش ما كايناش اون كونتر بارتي. خو زياد جالس ما به ما عليه حتى جاتو الفلوس، قال لي خو نوض تاخذ شي ريال راني صيفطهم لك. دونك هنا ما كايناش اون كونتر بارتي، ماشي كاين شي انفستيسمون دارو ورد ليه الفلوس دخلهم للمغرب، لا. دونك تيدخلوا عندي في لي ريفوني سكوندير. اللي بغيتكم تعرفوا في لي ريفوني سكوندير كو كاينين لي ريفوني بريفي اي بوبليك. فاش تنقولوا بريفي تنهضروا على هاد لو كا تاع واحد صيفط لخو، صيفط لمو، صيفط لبا، لاي واحد في المغرب، دونك سون كونتر بارتي. وكاين عندنا داكشي اللي كنا قرينا في لا بوليتيك بيدجيتير لي دون ايليغ، مثلا لي زيد اللي تيعطيو دي زيتابليسمون دي سوسيتي دي ليطا ديال واحد ديال بعض الدول تيصيفطوا للمغرب. دونك هنا تيدخلوا عندنا فاش الشباب تيدخلوا عندنا في لي ريفوني سكوندير بوبليك. تري بيان. دونك اخر حاجه عندنا هي كابيتال. سافو دير كوا كابيتال؟ يعني صهيب صافي في هادشي كاع كامل قال لك اسيدي انا ما بقيتش باغي كاع نبقى في المغرب، هز الريالات كاع كاملين راس المال ديالو كاع داكشي اللي عنده هزهم، هو يمشي للنرويج وبغا يستقر هو تماك. دونك اشنو دار هنايا؟ دار لنا اون سورتي ديفينيتيف دو كابيتال، الفلوس كاع كاملين هزهم وداهم معاه خارج المغرب. دونك هذه تدخل فاش؟ في لا بالونس دي كابيتو بالضبط وفي لو كونت كابيتال، يعني فاش كنخرجوا الفلوس دي مانيير ديفينيتيف ما تيعاودوش انهم يتانفيستيو ويردوا لينا دي ريفوني للمغرب. تري بيان. نسيت ما درتش لي كريدي كوميرسيو. دونك لي كريدي كوميرسيو الشباب تيدخلوا عندي فاش تندير مثلا انا واحد ليكسبورطاسيون باغ اكزومبل، انا بعت لواحد لو كليون فرنسا وصيفط ليه السلعه وخلصني السلعه تدير 1000 اورو، ردوا معايا البال مزيان، السلعه تدير 1000 اورو وهو خلصني غير ب 500 اورو، عطاها ليا حب صيفطها ليا. دونك هذيك 500 اورو ما عندنا ما نقولوا عليها تدخل عادي، مي 500 اورو اخرى باقي ما خديتهاش، هو خدا السلعه وانا باقي ما خديتهاش. دونك تندخلها في كريدي، كريدي كليون. فين تنحطها في الديبي، بين ما تيخلصني هو تيعطيني الفلوس ديالي ابخي، عاد باش تتكونطابيليزا في لا بالونس دو بايمون كتكونطابيليزا في كريدي في الكريدي. دونك هنا تيتسموا لي كريدي كوميرسيال اللي عندنا كريدي كليون او كريدي فورنيسور، تو ديبون. يا اما حنا اللي تنتسالوا يا اما هما اللي تيتسالونا. وهاد لي كا اللي عطيتكم راه لا ميم شوز، يعني يا اما مثلا لي زيد دي او حنا درناهم خارج المغرب ودخلنا دي ريفوني، يا اما شركات اجنبيه بحال مثلا لو كا تاع رونو داروهم هنا في المغرب وخداو دي ريفوني سكوندير. تري بيان. ولا بريمير باردون. دونك ملي فهمنا هادشي الشباب نجيو دابا نشوفوا لا بالونس دي ترانزاكسيون كورونت. بغيتكم تعرفوا بان هاد لا بالونس كوميرسيال مع لا بالونس دي انفيزيبل لا بالونس دي كابيتال تيمثلوا ليا لا بالونس دي بايمون. ولكن شنو اللي كنحسبوا حنايا؟ تيعطيوكم تحسبوا لا بالونس دي ترانزاكسيون كورونت. لا بالونس دي ترانزاكسيون كورونت الشباب كتشكل ليا من لا بالونس كوميرسيال ومن لا بالونس دي انفيزيبل. دونك تري بيان. دونك باش نحسبوها سي فاسيل. لا بالونس دي ترانزاكسيون كورونت اشنو كتساوي ليا؟ لا بالونس كوميرسيال زائد لا بالونس دي انفيزيبل. اشنو قلنا حنا تيكون في لا بالونس كوميرسيال؟ تيكونوا عندنا لي بيان، دونك هذه لا بالونس كوميرسيال. وفي لا بالونس دي انفيزيبل تيكون عندنا سيرفيس زائد ريفوني زائد ترانسفير او لا ريفوني سكوندير. واضح؟ عاد باش عاوتاني نقدروا نحسبوا الا ما قالوش ليا بالونس كوميرسيال توكور وقالوا ليا بالونس كوميرسيال دي بيان اي سيرفيس، دونك هنا كتولي لا بالونس دي ترانزاكسيون كورونت تتساوي ليا لا بالونس كوميرسيال اون بيان اي سيرفيس. دونك هنا صافي ولا الدخل عندي هاد بيان اي سيرفيس زائد revenu pardon avec S. Donc ça veut dire les revenus primaires زائد les revenus secondaires. Donc tout dépend ديال les données اللي تيعطيونا حنايا في الامتحان. تري بيان. دونك الشباب ملي تنعرفوا هذا الشيء هذا تتولي عندنا لا بالونس دو بايمون كوم سوي. تري بيان. دونك هنا عندنا في لا بالونس كوميرسيال عندنا الشباب بيان، لا بالونس دي انفيزيبل سيرفيس ريفوني ترانسفير، لا بالونس دي كابيتال عندنا كابيتال اي دي او، وعندنا انفستيسمون دو بورتفوي كريدي كوميرسيو اي بري. لي بري نسينا ما قلناهمش. دونك لي بري هي فاش الدوله مثلا كتسلف خارج المغرب او لا اون انتربريز هنا كتسلف خارج المغرب او لا هما تيتسلفوا من عندنا. دونك هنا دي بري اللي داروا ليا اون ريلاسيون اونتر لي ماروك اي لو ريست دو موند. تري بيان. دونك باش نفهموا الشباب ناخذ دابا جو ريكابيتول، ناخذ هاد ريكابيتولاتيف اللي عندنا هنايا ونحاولوا ما امكن ناخذوا عليه فكره. دونك كما تيبان لكم تقدروا ديروا ليه سكرين
وتقراوه فيه كاع لي دوني لي برينسيپaux comptes de la balance de paiement. قلنا كاين عندنا le compte des transactions courantes اللي فيه les biens services revenus et transferts courants. بالنسبه لي biens قلنا تيكونوا عندنا les opérations les importations de marchandises. services قلنا تيكونوا فيهم des échanges de transport voyage services communication services d'assurance redevances et droits de licence autres services aux entreprises. هادو كاع كاملين داخلين عندنا. عندنا عاوتاني ثاني حاجه les revenus اللي هما اللي قلنا revenus primaires تيكونوا فيهم les revenus des investissements privés et des revenus des investissements des emprunts publics. transferts courants تيكونوا عندنا فيهم les transferts publics كما قلنا les aides économiques et financières وتيكونوا عندنا les transferts privés le cas ديال les marocains résidant à l'étranger مثلا. le compte capital قلنا هاد le compte capital تيكونوا عندنا فيه les opérations et transactions actives non financières et non produites. Les opérations en capital portent principalement sur le transfert des migrants. يعني اللي كنا خدينا لو كا تاع المثال تاع هذاك السيد اللي مشى ودى الفلوس تاعو كاع كاملين النرويج باغ اكزومبل. وعندنا لي كونت دي زوبيراسيون فينانسيير. هاد لي كونت دي زوبيراسيون فينانسيير الشباب هما اللي قلنا كاينين فيهم لي زانفستيسمون ديريكت و لي زانفستيسمون دو بورتفوي. تري بيان، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان وناخذوا هاد ليكزامبل اللي عندنا هنايا. دونك الشباب قلنا ناخذوا هذا المثال هذا اللي هو الامتحان الوطني تاع 2016. دونك قال لي compléter les tableaux par les opérations suivantes en indiquant la lettre correspondante à chaque opération. يعني تقدروا تخدموا راسكم وتفهموا من خلال قبل ما نجاوبوا تقدروا ديروا بوز وتخدموا وتشوفوا واش فهمتوا او لا. الناس اللي باقي ما خدموش هذا الامتحان. دونك عندنا اول حاجه implantation à l'usine Renault de l'usine Renault à Tanger. يعني ان لوزين تاع رونو دار في طنجة. دونك هذه فين غندخلوها الشباب؟ هذه الا جينا نشوفوا هنا قلنا بان فاش تنمشيو تنديروا واحد لانفستيسمون خارج المغرب او لا دوله اخرى تجي دير لانفستيسمون في المغرب تيدخلوا في لي زانفستيسمون ديريكت على ليترونجي. دونك هاد ا غادي نحطوها هنايا في انفستيسمون ديريكت. دونك عندنا في بي ثاني حاجه اكسبورتاسيون دي فوسفات. دونك الفوسفات داخلين عندي في لي بيان. دونك هنايا اكسبورتاسيون د فوسفات غنحطوها في بيان واضح. عندنا السي اللي هي غوسيت توريستيك. دونك شرحنا لي غوسيت توريستيك قلنا فاش تيجي واحد تيجي توريست هنا للمغرب دونك تيخسر وهذا وهذا. دونك بحال درنا اون اكسبورتاسيون ديال لي سيرفيس. دونك غادي نحطوها في سيرفيس. تري بيان. راباتريمون دي ديفيدوند. دونك هنايا دي قلنا ان دوك لي ديفيدوند فاش انا تنمشي نشري واحد لاكسيون وتنربح منها الفلوس دونك تيدخلوني دي ريفوني. فين تيدخلوا عندي؟ تيدخلوا عندي في لي ريفوني بريمير. عاد باش عندنا الشباب او عندنا لي دون اليك دون étrangères reçus par l'État. دونك هاد لي دون فين دخلناهم حنا قبيله؟ دخلناهم الشباب الى عقلتوا في لي ريفوني سكوندير. قلنا بانهم اعانات اللي ما عندهمش كونتر بارتي. دونك او غادي ندخلوها في لي ريفوني سكوندير. وبقات ليا اف اخر حاجه دونك اللي هي achat par un agent économique non résident des actions représente 4% du capital d'une société marocaine. يعني واحد الاجنبي شرى الاسهم تاع واحد الشركه مغربيه يعني دار لانفستيسمون دو بورتفوي. هذوك الارباح اللي غادي ياخذ هما اللي غيدخلوا في الريفوني بريمير. ولكن داك الانفستيسمون اللي دار راه داخل فاش في الانفستيسمون دو بورتفوي. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. الله يعاوننا ويعاونكم.